كتبان لك هاد سميتو، كتبان لك هادي ياك؟ شنو؟ حسبنا لا ماتريس ديال F. واش لا ماتريس ديال F خرجت لينا اون فونكسيون ديال هادشي؟ ها لا ماتريس ديال F خرجت لينا أرقام عاديين أشرف. معايا؟ هاكاك صافي دابا وأخيرًا يا عاد دابا فهمت. دابا لي ماتريس ما دابا غاديش دابا دابا تخرج لينا فهمت اون دابا فهمت. فونكسيون X و Y. هذاك الشيء اللي بغيت نقصد لك، راه دابا على خرجت لينا بالي أرقام عادية. انا داك الشيء دابا على بالي انايا غادي نلقاو لا ماتريس بلي اكس ايكغيك زد، لا، وحنا لا، اصلا لا لا، لا. ماتريس الاخرى ايدونتيتي هي ديك اللي كنعرفوا هكا 0 1 0 1 فهمتي 0 1 1 إمم، 0 داكشي. إمم. هادشي اللي فهمتي تخربقت في هادي. لا، لا، غادي يخرجوا لك أرقام عاديين أشرف، ما غاديش يخرجوا لك ما غيخرج لك حتى شي variable تما. صافي واخا شكرا بزاف دابا فهمت. صافي، دابا الحمد واحد لله. اشرح لي دابا الإشكال الحمد لله. بالضبط. واخا وئام. وئام قلتي شي حاجة؟ راه قلت لك واخا يعني هضري. قلت لك واحد فيكم دابا يشرح لنا الإشكال بالضبط شنو. دابا حتى هو ما فهمتش نهضر معاكم. واخا هو بحال دابا مثلا خديتي شي فونكسيون اف دو اكس. انا ما هضرتش لك على لا فونكسيون ايدونتيتي، ولكن نهضر لك على فونكسيون اون جينيرال. خديتي فونكسيون اف دو اكس، حسبتي لها لا ماتريس ديالها ياك، هو يسحب ليه اف دو. مثلا درتي اف ديال جوج، داك لا ماتريس غتبدل يسحب. دابا حقاش اصلا ملي كنحسبوا اون ماتريس ديال واحد لا فونكسيون، راه ما كاينش لينا اون فونكسيون ديال خطره. مثلا خدا هو لا فونكسيون ايدونتيتي. انا نعاود نقول لكم لا فونكسيون ايدونتيتي لا خدينا مثلا اف ديال اكس اي زد، لا فونكسيون ايدونتيتي ديالها راه هي اكس فيرغول اي فيرغول زد. راه كيبقى داكشي اللي داخل من اكس من اف دو اكس من اف. هادشي زعما اللي بغيت نقول لكم. هو يسحب ليه انه دابا لا فونكسيون ايدونتيتي، يعني ملي كتحسب لا ماتريس ديالها خدا هو فونكسيون ايدونتيتي هي اكس اي زد. ملي كتحسب لا ماتريس ديال داك اكس اي زد غادي تخرج لك اون ماتريس، غادي تخرج لك لا ماتريس ايدونتيتي. قال ولكن حنا غادي نبقاو نبدلوا داك اكس ايكغيك زد، نبقاو نردوها واحد مثلا زيرو جوج. داك لا ماتريس ايدونتيتي تبدل، يسحب ليه لي ماتريس لي ماتريس اللي غادي يخرجوا راه كيخرجوا اون فونكسيون دو اكس و ايكغيك و زد. ولكن لا، حنا لي ماتريس ها هما حسبنا مثلا لا ماتريس ديال داك لا فونكسيون راه كيخرجوا راه غير ارقام، ما كيخرجوش اون فونكسيون دو اكس. راه ما كايناش هنا اون فونكسيون دو اكس ولا اون فونكسيون دو ايكغيك. فهمتيني وي شنو بغيت نقصد؟ هو صافي هو عندالو ان لا ماتريس كتخرج اون فونكسيون دي فاريابل، وهي ما كتخرجش اون فونكسيون دي فاريابل. فهمتك. صافي دونك بالنسبة هذا هو. ملي عندكم بويسونس زيرو شنو؟ على بويسون زيرو غادي تكون ماتريس ايدونتيتي بلوتو لا فونكسيون على بويسون زيرو راه كتعطينا ليدونتيتي ديال داك لا فونكسيون، ولا ماتريس على بويسون زيرو راه كتعطينا لا ماتريس ايدونتيتي. دونك لا ماتريس ديال لا فونكسيون ايدونتيتي راه غتعطينا لا ماتريس ايدونتيتي نورمال. لا ماتريس ديال لا فونكسيون ايدونتيتي راه كتعطينا لا ماتريس ايدونتيتي. صافي والابليكاسيون ايدونتيتي اذا ما كايناش غير وحده على حساب لونسومبل داك لا فونكسيون على حسب داك اف ديال شنو. واش دابا انت غادي تخدمي لي فاريابل واحد غتقولي لي اف دو اكس، غادي تقولي لي ليدونتيتي هي اكس، ولا كانت عندك اف فيها 3 فاريابل فيها اكس و و زد، واش غتقولي لي عاوتاني ليدونتيتي هي اكس بوحدها؟ شي واحد غيجي يقول لك ليدونتيتي هي شي واحد يجي يقول لك ليدونتيتي هي زد. على حسب شحال داك لي فاريابل اللي انت خدامه بهم. فهمتيني؟ ليدونتيتي يعني داكشي كي اسوسي اف، داكشي اللي داخل منها. بلاتي نقلب واش غادي نلقى شي حاجه هنا. هنا كيهضروا على فونكسيون ايدونتيتي دو. بلاتي حنا غادي نشوفوا هذه الا لقيناها. ما هضرش عليها. هنا كيحلوا
ما عرفتش، ما غاديش نلقى حتى شي حاجة. عرفتش، ما هضرنيش على فونكسيون ايدونتيتي خطرة، ما هضرنيش على زعما ما لقيتش شي بلاصة فيها زعما كيجبدوا لي فونكسيون ايدونتيتي ديال الاخرين. ولكن المهم فونكسيون ايدونتيتي ديال واحد لا فونكسيون فيها بليزيور فاريابل، راهم داك لي بليزيور فاريابل وصافي، حيت ما يمكنش انك تهضري على فاريابل واحد وتهضري على 3 فاريابل وتهضري على فونكسيون ايدونتيتي فيها فاريابل واحد، فهمتيني؟ صافي هادشي اللي بغيت نقصد ديك، سينو ما لقيتها فشي بلاصة ما نعرف. المهم لقيتها فشي بلاصة نحطها لكم ولا اي حاجة. دونك نرجعوا للدرس ديالنا. صافي النزاعات تحلوا بخصوص لا ماتريس ولا فونكسيون ايدونتيتي. اوكي يلا نرجعوا. فهمتوا داك القضيه ديال اللي كنت قلت لكم قبيله ديال لا روتاسيون، باش جبدنا ار بي باش خدمنا با ريكورونس. فهمتوها الدراري؟ باش قلنا اون pour r θ à la puissance p, on suppose انها vrai ان m هاد m bêta r θ à la puissance p égale m bêta r θ le tout à la puissance p. وغادي نديمونطريو انها pour p plus 1. pour p plus 1 شنو خصها تخرج لينا؟ خصها تخرج لينا هي m bêta r θ le tout à la puissance p plus 1 ياك. or r θ p à la p r θ p à la puissance p plus 1 plutôt هي r θ à la puissance p rond r θ ياك. وحنا ديجا عندنا لا ماتريس ديال جي رون اف avec f عندها لا ماتريس a والجي عندها لا ماتريس b. دونك هي a fois b. انا قلبتهم، يعني قلت اف هي اللي عندها لا ماتريس a. دونك كنمشيو لا فونكسيون الثانيه. لا فونكسيون الثانيه هي كناخذوا لا ماتريس ديالها وكنضربوها في لا ماتريس ديال لا فونكسيون الاولى. دونك هنا عندنا r θ à la puissance p rond r θ. دونك غناخذوا لا ماتريس ديال r θ وغنضربوها في لا ماتريس ديال r θ à la puissance p. لا ماتريس ديال r θ هي هذه، هي كوسينوس θ سينوس θ موان سينوس θ كوسينوس θ. ولا ماتريس ديال r θ à la puissance p داك لا سوبوزيسيون اللي كاينه في لا ريكورونس هي كوسينوس θ سينوس θ موان سينوس θ كوسينوس θ لو تو à la puissance p. et donc هذه فوا هاد لا ماتريس نيز على puissance p غتعطينا هي هاد لا ماتريس نيز على puissance p plus 1. واش سي كومبري القضيه ديال الريكورونس اللي خدمناها في لا فونكسيون دو روتاسيون؟ صافي دونك ها هو ليكزامبل ديال الروتاسيون راهم عاطينها لينا. سو كي بيان لا ماتريس دو روتاسيون دونغل. المهم لو كالكول بار ريكورونس montre ensuite que المهم حنا درنا لو كالكول بار ريكورونس. سو كي بيان لا ماتريس دو روتاسيون دونغل p θ composé p fois la rotation d'angle θ revient à effectuer une rotation d'angle p θ. عاوتاني الا كانت ديجا مني شدو هاد سميتها هاد ام بيتا ديال r θ p مني حسبوا هادي، يعني بقاو شدوا هاد لا ماتريس هادي ضربوها في شدوها غير هاد لا ماتريس هادي بلا لا بويسونس بي، ضربوها في ماتريس اخرى ضربوها في ماتريس المهم بقاو يعني ضربوها او كاري ضربوها اس 3 ضربوها اس 4 افيك لي ريغل تريغونوميتريك وداكشي. لقاو ان مثلا هاد لا ماتريس هادي هاد لا ماتريس اللي عندنا بلاتي نرجعوا ليها هادي او كاري شنو غتعطيهم؟ غتعطيهم هي كوس 2 ثيتا وتحت سين 2 ثيتا موان سين 2 ثيتا كوس 2 ثيتا. لا داروها اس 5 غتعطيهم هنا 5 5 5 5 على حسب لي ريغل تريغونوميتريك وصافي. دونك